مثلي مثل اي لاعب لعبة Free Fire المفضلة عنا حبايبي. فقت بكير، okay، دخلت على ال Lucky Royale، ماشي، شفت لكم هذا الحدث طلع امامي، قلت لا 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 شباب، لا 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 لا، عليكم قوم على حيلك، جهز القهوة، القهوة جاهزة، وخلينا ندخل على المقطع حبايبي ونجرب هذا ال skin الجديد. صباح الخير ومساء الخير يا للروعة. okay شباب، ما عندنا وقت نضيعه ابدا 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 شباب، نحن كثير الان انا شبابنا كثير متحمس. okay، بدنا ندخل هذا الحدث ونختار هذا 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 وين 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 وين. نعم، إنها المخدرات. okay، خلينا نشيل شيئين طبعا حبايبي، انتم بتعرفوا دائما بهال هذا، خلينا نشيل طبعا حبايبي، عندي ال AK dragon خلينا نشيله، ونشيل هذا كمان AK، خلينا نطيره. طب لا، let's go. هاي شلناها حبايبنا الان. عنا 9 9، لا مو عنا، شو عم بصير شباب؟ انا بلشت ادوخ شباب، انا دايخ. عنا 9 جواهر. okay، لا مو عنا 9 جواهر، لا لا ما عنا 9، عنا يلزمنا اول ضربه ب9 جواهر حبايبي. oh my God، واخيرا. oh my God. بسم الله، يا رب يطلع لنا شباب اول ضربه. يعني شباب صدقوني، يعني اذا بيطلع لي اول ضربه يعني هذا بالنسبة لي انجاز كبير بلعبه Free Fire. بسم الله، let's go. ابلع ابلع، يلا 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 يلا. يا خرا، شنو هذا؟ اشتهيت مرة حبايبي، اشتهيت مرة وحدة هيك قد أول ضربة يطلع لي. خلينا نجرب نضرب 29 هالمرة شباب ونجرب، يلا let's go. 29 يا رب، إن شاء الله ممكن تكون الضربة الثانية، ممكن تكون الضربة الثانية يا شباب، يلا ولو. لا حول ولا قوة إلا بالله، أنا ضغطي رح يرتفع اليوم شباب، أنا ضغطي رح يرتفع اليوم. خلاص بلا صياح أرجوكم، بلا صياح، الوضع relax خلاص، أدري إني ساحب، الوضع relax relax، خلي الوضع relax خلاص. okay خلاص، خلي الوضع relax. كم لفة باقينا يا شباب هون؟ كم لفة باقينا؟ 1 2 3 4 5، والسادسة هي ال box الجميل الجميل. okay يلا 69 جوارة، ممكن هالمرة تكون المرة الثالثة ولا لا؟ ممكن تكون، المهم تكون شباب. let's go، بسم الله، يلا يلا. يعني باقي لها شوي صغيرة بس شباب، كم باقي لها؟ شوي صغيرة حبايبي، شوي صغيرة بس. يلا خلينا نجرب على 111، 11 شو؟ 119. يلا بسم الله، يلا هنا بديت، ايوه يلا روح، يلا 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 يا معلم، يلا معلم، يلا يلا يلا، هي. اخ يا الله يا شباب، يعني بعدين حبايبي، يعني بعدين يا شباب، يعني ايش يعني مرة واحدة بس، مرة واحدة حبايبي، مرة واحدة اشتهيت يطلعوا لي من أول مرة 200 مرة. هو من أول مرة يا شباب، okay هي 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 ما ممكن أبدا طلعنا من أول مرة لأي شيء، يعني لازم ينشف ريقنا حتى يطلعونا. خلينا ناخذ الشغلات اللي علينا هدول شوي، هدول ناخذ، خلينا ناخذ هدول الحلوين جميلين. okay كم لفة باقينا؟ 1 2 3 4. okay يلا بسم الله، 200 جوهرة، let's go. يلا عالزلمة عالزلمة، شو هذا شو هذا شو هذا بشان الله. وبعدين يعني ايه، لا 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 الان باقي 3 لفات، الان باقي 3 لفات، يعني خلص، يعني ضروري يعني نبقى للاخر. خلص يا الله، يلا يلا please كمان، خلص خلص ماشي، هاي خلص ماشي، ركزوا معي خلص. okay بسم الله، 300، يلا let's go. لا حول ولا قوة إلا بالله يا شباب يا عالم. يعني ليش دائما هيك، ليش دائما هيك شباب؟ أنا حاسس يعني دائما للأخير. حد يفهمني شباب، حد يفهمني بالتعليقات الله يخليكم، ليش دائما كل لفات يبقوا للأخير؟ يعني ليش، ليش؟ حد يفهمني please. Still love you. حان موعد الأخير، حان موعد هذاك اللي أنا عايز جملة مفيدة. قول لي جملة مفيدة عشان أفهمك. نحن اخر ضربتين شباب، ما عاد عارف اتكلم يا الله. بسم الله، 3 2 1 let's go. يلا يلا يلا. مشي وادك احمد، ما هو شي وادك؟ كل كيقولوا القضية عندك خاسرة والسلام احمدي. okay شباب، اخر لفه هلا هالمرة، هل يا ترى يلا يمكن يعني هنضرب هاي اخر لفه، ممكن ما بعرف يعني، هل يا ترى عن جد بدنا نحصل على اخر لفه ولا لا؟ خلينا نشوف، خلينا نتاكد شباب، ما بعرف يعني، بتعرفوا يعني، خلينا نشوف خلينا نشوف. لا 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 تمام، خلاص خلاص. okay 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 مشي الحال. جونا باي، وضعنا فسفس، جونا لوز لوز. okay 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 okay. اوه شباب، شوفوا شباب، حتى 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 الطيارة تغيرت حبايبي. okay شباب، هل راح نفحص ال factory ام لا؟ والله شباب شو هالحظ الزفت يعني، يعني ليش هيك ليش هيك ليش هيك ليش ليش ليش؟ anyway شباب، بدنا نجرب نجيب واحد box، ما بدنا نجرب. يلا في واحد على اليمين، اثنين على اليمين، وال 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 وال. oh my god oh my god oh my god، شو هاد؟ يا شباب ما زبطت. okay لك شو هاد؟ لك انا بس فزت على ال factory، شو هاد يا الله يا زلمة. okay شباب معلش ما في مشكلة، بدنا نحاول نجيب واحد box. okay يلا خلينا ندخل. wow شوفوا شباب، شوفوا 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 كيف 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 لك مدة ال box كيف متغير يعني. هي في واحد، هي في اثنين، تعال تعال bro bro. wow wow، تعالوا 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 ولا تعالوا يابا، تعالوا تعالوا والله، تعالوا هون تعالوا هون تعالوا هون. Surprise motherfucker. تعال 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 تعال. wow لا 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 please please please. ولا غدر غدر غدر، تعال انت خليك صاحبي، تعال هذا غدرنا بال تعال خلاص هذا صار صاحبنا شباب، هذا صار صاحبنا. معلش معلش معلش، لا تغدر لا تغدر لا تغدر، تغدر نشكل الامر. لا تغدر لا تغدر لا تغدر لا تغدر، ولا ابعد عني ابعد عني كورونا، ابعد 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 ابعد. ثواني خلينا نشوف واحد، نشوف شو شيء ثاني. بدنا بدنا وين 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 الثاني هدول نزلوا فوق؟ وين هدول الثانيين نزلوا فوق؟ خلاص خلاص تهيمت معي، لا تغدرني please، لا تغدر خلاص لا تغدر، نحن اصحاب صرنا خلاص. اول ها في واحد هناك، شفت واحد هناك شباب ولا لا؟ واي box ووهو nice. okay والله شوف box اسطوري هذا والله. شوف يعني شوف الضرب، شوف ال box، شوف شايفين شايفين والله شي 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 لوز اللوز شباب، عن جد شي مرتب. شايفين شباب؟ خي وين صاحبنا ذاك؟ وين صاحبنا؟ صاحبنا مات؟ لا واحد ثاني. لا. okay حبايبي، هيك بتكون جربنا كل شيء وحصلنا كل شيء وشفنا كل شيء وبلعنا كمان بنفس الوقت. حبايبنا الكرام، الصراحة يعني هاي اللي هي يعني هذا ال skin هذا عن جد كثير كثير حلو شباب. يعني شفتوا يعني باللعبة يعني كيف هيك يعني هيك الصوت نفس اللعبة نفس الشيء نفس الصوت حبايبي. عن جد يعني skin حلو كثير كثير كثير، يعني شيء مرتب مرتب حبايبنا الكرام. عندي طلب من الجميع شباب. طبعا هلا راح تشوفوا code orange راح يطلع حبايبي الكرام. الف مبروك اللي راح ياخده. okay وبتمنى من اي شخص موجود هلا عم بيتابعنا حبايبنا، الله يخليكم، شكرا لكم حضرتم على الفيديو من اول لاخر. ولا تنسوا شباب حبايبنا الكرام تحطوا لنا زر ال like وتفعلوا زر الجرس يا احلى ناس. طبعا شباب هذا ال code code orange روشارج orange فقط لدولة المغرب، ماشي حبايبي. الف مبروك اللي راح ياخذوا، اللي ياخذوا شباب يعملوا tag بالانستغرام. okay لا تنسوا حبايبي الكرام، لا تنسوا كمان تاجات بالانستغرام حبايبي، نريد عليكم بالشراكة شباب. بتمنى بدي هذا المقطع شباب يوصل 3000 like. okay شباب، لا مو 3000 like، خلي 5000 like، 10000 like، 20000 like شباب. anyway شباب حبايبنا بشوفكم على خير. okay لا تنسوا شباب نحن بنعمل بثوث مباشرة على الفيسبوك شباب، بنفس الوقت بنوزع كودات، نعمل فعاليات، نوزع اشياء حلوة شباب. وان شاء الله شباب اول ما ندخل الشراكة حبايبنا راح نوزع لكم كودات اجمل واجمل حبايبي. okay حبايبنا، باقي شوي نوصل ل 100,000 مشترك حبايبنا. بتطلب من اي شخص شباب عم يتابعنا الان اللي مش مشترك يشترك حبايبي، الله يخليكم. ونشوفكم على خير ان شاء الله. ان شاء الله عجبكم المقطع حبايبي، بشوفكم مقطع جديد. الى اللقاء، كان معكم اخوكم اليكو، bye bye.